السلام عليكم. الفيديو اللي فات كنا شفنا البيلون دو بويسونس ديال ماشين ا كورون كونتيني في الفونكسيونمون موتور. بالنسبه لهاد لا سيونس غادي نشوفوا لو كا دو لا جينيراتريس ا كورون كونتيني. دونك بالنسبه للموديليزاسيون دو لا جينيراتريس ا كورون كونتيني في كيبان عندي فونكسيونمون جينيراتور في لو سونس نتاع لو كورون داندوي اللي كيكون خارج من البلوس نتاع لا فورس الكتروموتريس او. كذلك بالنسبه لا طونسيون لا فلاش نتاع لا طونسيون داندوي ولا فلاش نتاع لو كورون كيكونوا في نفس لو سونس فيما يسمى لا كونفونسيون جينيراتور، بمعنى ان لا ماشين se comporte comme un générateur de tension اللي كيديليفري ليا une puissance électrique. donc مادام كيعطيني une puissance électrique ça veut dire انه كيابسوربي la puissance mécanique. donc fonctionnement اللي كنهضروا عليه fonctionnement دينامو او fonctionnement génératrice. دائما بالنسبه لي رولاسيون دو باز الاو لا فورس الكتروموتريس كتكون بروبورسيونيل مع الفلو اندكتور اي لا فيتاس دو روتاسيون. كذلك لو كوبل الكترومagnétique اللي غادي ديفلوبيه لا جينيراتريس كيكون بروبورسيونيل مع الفلو اندكتور اي لو كورون دو لاندوي. دونك كيف لو كان تاع الجينيراتريس لو كوبل الكترومagnétique اللي كديليفريه او اللي كديفلوبيه لا ماشين كيكون ان كوبل لي ريزيستون، كوبل مقاوم. علاش؟ لان في الفونكسيونمون دينامو فاش كلا ماشين كديبيتي لو كورون دونك داك لو كورون كيكون بروبورسيونيل مع لو كوبل الكترومagnétique اللي غادي يكون لا ماشين كتفريني راسها. دونك يعني دائما لوا دو لانز، دائما لوا دو لانز الفعل ورد الفعل. دونك حنا كنونطرينيو لا ماشين كتعطيني اون بويسونس الكتريك. دونك اون فونكسيون ديال داك لو كورون اللي غادي ديبيتيه لا ماشين كتجينيري واحد لو كوبل ريزيستون اللي كيقاوم او كوبل دو فريناج. بالنسبه لا بويسونس الكترومagnétique نفس الشيء، دونك كتساوي لو كوبل الكترومagnétique فوا اوميغا بلي غروندور ميكانيك، او كتساوي لا فورس الكتروموتريس فوا لو كورون بلي غروندور الكتريك. دونك سواء نخدموا بهاد لا فورمول او نخدموا بهاد لا فورمول. دونك بويسونس ميكانيك اللي كتحول بويسونس الكتريك او بويسونس الكتريك اللي كتحول بويسونس ميكانيك على حساب الفونكسيونمون ديال لا ماشين. دونك بالنسبه لوا دي ماي في لو كان تاع الجينيراتريس دونك لا طونسيون يو شنو غادي يساوي لينا؟ يو غادي تساوي او موان ار اي. alors نفس لا ديمارش اللي درناها في الفيديو اللي فات في لو كا نتاع موتور غادي نتبعوها في لو كان تاع جينيراتريس. دونك الى ميتيبلينا لي دوز اكستريميتي تاع هاد ليغاليتي دونك ضربنا في اي في هاد الجي وفي هاد الجي شنو غادي يرجع لي؟ دونك غترجع لي يو فوا اي، يو فوا اي شنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي او فوا اي ناقص ار اي كاري. سي بون ضربنا في اي من هاد الجي ومن هاد الجي. الوغ في هاد الحاله لو يو فوا اي شنو كيمثل؟ هادي كتمثل لا بويسونس اوتيل، سي اون بويسونس الكتريك، حيت الفونكسيونمون اللي كنهضروا عليه دابا فونكسيونمون دينامو. دونك لا ماشين كتعطيني اون بويسونس الكتريك في كتعطيني او نيفو ديال لاندوي او نيفو ديال الروتور. دونك لا طونسيون فوا لو كورون دونك هذه هي لا بويسونس اللي كديليفريها البويسونس الكتريك اللي كديليفريها لا جينيراتريس. دونك هذه بويسونس اوتيل. دونك في هذه الحاله لا شارج غادي تكون شارج الكتريك، دونك شي حاجه اللي غادي نبرونشيوها هنايا شي ان ديبول الكتريك اللي كيتبرونشا او نيفو ديال لاندوي. دونك هذه بويسونس اوتيل، puissance utile. E fois I هذه la puissance électromagnétique دائما PEM puissance électromagnétique. و bien sûr R I carré هادو لي بيرت جول في لاندوي، بيرت جول اندوي. سي بون. دونك الا بغينا نترجمو هاد العلاقه نترجموها لواحد الدياغرام اللي يبين ليا لي كولمون ديال لي بويسونس. دونك الدياغرام غادي يكون على هاد الشكل. دونك اولا غادي تكون عندي لا بويسونس الكترومagnétique، عندي لا بويسونس
électromagnétique. Donc la puissance électromagnétique غادي يمشيو بها les paires de joules. Donc هذه puissance électromagnétique يمشيو بها les paires de joules في l'induit. paires de joules في l'induit RI carré. شنو يبقى لي في الاخر؟ كتبقى لي لا puissance utile. شنو هي لا puissance utile؟ هي الU في الI. Donc هذه la puissance utile U في الI. La tension ديال l'induit fois le courant débité par la machine. Le courant d'induit. paires de joules شنو هما هنا كنهضروا على لي paires de joules au niveau ديال l'induit RI carré. و la puissance électromagnétique راه هي la puissance électromagnétique. Donc كتساوي E fois I. C'est bon. دابا قبل ما دونك هاد لا بويسونس الكترومagnétique راهي تكونفيرتات من بويسونس ميكانيك تكونفيرتات لبويسونس الكتريك. دونك قبل شنو كان عندي؟ دونك قبل كانت لا ماشين كتابسوربي واحد لا بويسونس ميكانيك، حيت حنايا اللي ديفلوبينا واحد لو كوبل موتور. دونك اونطرينينا به لو روتور تاع لا دينامو. دونك عندي واحد لا بويسونس ابسوربي اللي غادي تابسوربيها لا ماشين او نيفو ديال لاندوي. هادي بويسونس ميكانيك. هاد لا بويسونس ميكانيك غادي يمشيو بها هنايا لي بيرت كوليكتيف اللي فيهم لي بيرت ميكانيك بلس لي بيرت فير. دونك هنايا غادي تانفيرسا لو سونس نتاع لي كولمون دي بويسونس. دونك هاد بي سي كيتسماو لي بيرت كوليكتيف، لي بيرت كوليكتيف. وهنايا هادي لا بويسونس ابسوربي في لاندوي شنو كتساوي؟ لي بويسونس ابسوربي، لا بويسونس ابسوربي في لاندوي كتساوي لو كوبل موتور فوا اوميغا. حيت حنايا في الفونكسيونمون دينامو حنا اللي كنعطيو لا بويسونس ميكانيك. دونك كنونطرينيو لو روتور نعطيو له واحد لو كوبل موتور، ستادير كنعطيو واحد لا بويسونس ميكانيك. دونك هاد لا بويسونس ميكانيك كيضيع منها لي بيرت كوليكتيف. شنو كتبقى لي؟ كتبقى لي لا بويسونس الكترومagnétique. دونك لا بويسونس الكترومagnétique كيمشيو بها لي بيرت جول في لاندوي، وفي الاخر كيبقى لي لا بويسونس اوتيل اللي هي بويسونس الكتريك اليو فوا اي. دابا هاد الدياغرام دي كولمون اللي شفناه غير او نيفو ديال لاندوي. دابا الا بغينا انطروندوي لا بويسونس اللي كيابسوربيها l'inducteur, c'est-à-dire l'excitation. Donc هنايا au niveau ديال l'excitation عندي une puissance absorbée PU. Donc PE كتساوي UE fois IE. Donc بالنسبة لاحظوا معايا بالنسبة l'inducteur اللي هو لو ستاتور دائما كيابسوربي une puissance électrique. l'aندوي على حساب الفونكسيونمون. الا كان عندي فونكسيونمون موتور كي ابسوربي بويسونس الكتريك، الا كان عندي فونكسيونمون دينامو بحال هذه الحاله اللي رانا فيها غادي تكون ابسوربي اون بويسونس اللي هي ميكانيك. دونك هاد لا بويسونس ديكسيتاسيون كتساوي هي نفسها لي بير جول في الاندكتور ار فوا اي او او كاري. دونك اي او فوا اي او راه هي ار فوا اي او او كاري. دونك الا درنا لوا دونك ار اي او عوضناها ب اي او دونك تعطيني ار اي او او كاري. دابا غادي ندخلوها في الدياغرام ديال بويسونس. ندخلو لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون. دونك فين غادي ندخلوها او نيفو ديال لا بويسونس ابسوربي. دونك غادي نجيو لهنايا. دونك غادي نزيدو لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون، لا بويسونس ديال ليكسيتاسيون اللي كتساوي يو او فوا يو او. دونك مادام خديناها بالاعتبار لا بويسونس ديال ليكسيتاسيون او نيفو ديال لا بويسونس ابسوربي، دونك غادي ندخلوها هنا حتى هنايا في لي بيرت جول. دونك هنايا غادي نرجعو ندير لي بيرت جول ماشي غير ديال لاندوي حتى ديال لانديكتور ار فوا اي او او كاري. لاحظوا معايا ان لا بويسونس نتاع ليكسيتاسيون ما غاديش تاثر عليا على الدياغرام دي كولمون دي بويسونس في لاندوي. علاش؟ لان غادي تزاد وتحايد. دونك غادي تزاد في لابسوربي وكتحايد في لي بيرت جول. بمعنى الا بغينا نديرو لا بويسونس ابسوربي شنو هي؟ لا بويسونس ابسوربي غادي تساوي لا بويسونس ميكانيك اللي هي لو كوبل موتور
fois oméga. Donc عندي le couple moteur fois oméga. هذه la puissance mécanique اللي حنايا عطيناها l'induit للروتور. حنا اونطرينينا الروتور. puissance mécanique. غادي نزيدو عليها la puissance نتاع l'excitation. نزيدو عليها la puissance نتاع l'excitation اللي هي UE fois IE. نتاع الستاتور. شنو غادي يساوي؟ غادي يساوي لا سوم تاع لي بيرت. شنو هما هاد لي بيرت؟ عندي بي سي وعندي لي بيرت جول. دونك بي سي هي بي سي دونك فيها لي بيرت كوليكتيف وفيها لي بيرت ميكانيك زائد لي بيرت جول توتال. دونك لي بيرت جول في لاندوي وفي لانديكتور. دونك تكون ار اي كاري زائد ار صغيره فوا اي او او كاري. وبيان سور زائد لا puissance utile. سي بون. هنا لاحظوا معايا ان هاد ار اي او كاري هادي راه هي نفسها هاد، بمعنى ان لا بويسونس نتاع ليكسيتاسيون دخلت من باب انها مع لا بويسونس ابسوربي توتال وخرجت من باب انها مع لي بيرت جول. وبالتالي لا سامبليفينا هنايا حيدناها. دونك ممكن انا نسامبليفيو. شنو غادي يبقى الدياغرام دي كولمون دي بويسونس غير بالنسبه لاندوي. ستادير غادي يرجع عندي لو كوبل موتور فوا اوميغا. دونك هذه غادي تتحايد وهذه غادي تتحايد. دونك لي بيرت جول في الانديكتور الا ما خديناهمش دونك ما ناخدوش لا بويسونس ابسوربي، ما ناخدوش فيها لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون. سينو الا خدينا لا بويسونس نتاع ليكسيتاسيون زدناها مع لا بويسونس ابسوربي دونك خصنا ناخدوها حتى في الاعتبار حتى في لي بيرت جول. دونك يعني تزادت وتحيدت، ما عندهاش تاثير قلنا في الدياغرام دي كولمون ديال لاندوي. بار كونتر التاثير فين غادي يكون او نيفو ديال لو روندومون. علاش؟ لان فاش غادي تجي تحسب لو روندومون، شنو هو لو روندومون؟ لو روندومون غادي يكون هو لا بويسونس اوتيل على لابسوربي. شنو غادي يساوي لا بويسونس اوتيل على لابسوربي؟ اوتيل قلنا هي او في اي بويسونس الكتريك حيت فونكسيونمون دينامو ديفيزي على من؟ على لا بويسونس. دونك هذه بويسونس اوتيل ديفيزي على لا بويسونس ابسوربي. لا بويسونس ابسوربي شنو فيها لا بويسونس ابسوربي في لاندوي زائد لا بويسونس ابسوربي في لانديكتور. لا بويسونس ابسوربي في لاندوي سي اون بويسونس اللي هي ميكانيك. دونك غادي كتساوي لو كوبل موتور فوا اوميغا. وخصني نزيد لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون اللي هي او فوا اي او. لاحظوا معايا ان لا بويسونس نتاع ليكسيتاسيون دائما كتكون بويسونس الكتريك، سواء كان فونكسيونمون موتور ولا فونكسيونمون دينامو. حيت فونكسيونمون موتور فونكسيونمون دينامو عنده علاقه غير بالروتور، عنده علاقه غير بالاندوي، ما عندوش علاقه بالاكسيتاسيون. الاكسيتاسيون في كلتا الحالتين كتكون الا كان عندي الكترون ايمون كتابسوربي ليكسيتاسيون واحد لا بويسونس الكتريك. سي بون. دونك الا ما خديناش بالاعتبار في الروندومون لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون دونك غادي يخرج لنا الروندومون خطا. واخا في الدياغرام نتاع لي كولمون في الدياغرام ديال لي كولمون دي بويسونس ما كيكونش عنده تاثير، ولكن في الروندومون خصنا ناخذوه بالاعتبار. دابا غادي نديرو ريزومي. دونك على من غادي نعقلو؟ دونك غادي ناخذو الموديل تاع الجينيراتريس. دابا بالنسبه للدياغرام دي كولمون دونك عندي اولا لا بويسونس ابسوربي توتال. دونك هاد لا بويسونس ابسوربي اول حاجه غادي نمشيو بها لي بيرت كوليكتيف. كنهضروا دابا على الفونكسيونمون دينامو. بيرت كوليكتيف شنو تبقى لي لا بويسونس الكترومagnétique. لا بويسونس الكترومagnétique غادي نمشيو بها لي بيرت جول توتال. شنو يبقى لي لا بويسونس اوتيل. دابا بالنسبه لا بويسونس ابسوربي شنو تساوي؟ دونك هنايا لا بويسونس ابسوربي توتال اللي فيها لا بويسونس ابسوربي او نيفو ديال
l'induit اللي كتكون une puissance mécanique في لو كان تاع جينيراتريس دونك لو كوبل موتور فوا اوميغا دونك هذا لو كوبل موتور اللي كنحركوا به لو روتور فوا اوميغا دونك هذه لا بويسونس ميكانيك اللي عطيناها لاندوي نزيدوا عليها لا بويسونس اللي كيابسوربيها ليكسيتاسيون لانديكتور اللي هي يو او فوا اي او لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون دونك هذه بالنسبه لا بويسونس ابسوربي بالنسبه للبي سي دائما كتساوي كوبل دو بيرت فوا اوميغا كوبل ايكيفالون لي بيرت ميكانيك ولي بيرت فير دونك هنايا كوبل دو بيرت فوا اوميغا هذه بي ام دونك هي اللي كتمثل لا كونفيرسيون ما بين الميكانيك والالكتريك دونك كتكون تساوي لو كوبل الكترومagnétique فوا اوميغا وكتساوي ايضا الفورس الكتروموتريس فوا لو كورون ديال الاندوي هنايا لي بيرت جول شنو كيساويو لي بيرت جول في الاندوي ار اي كاري زائد لي بيرت جول في الانديكتور ار اي او او كاري وكتبقى لي في الاخر لا بويسونس اوتيل دونك هنايا دينامو لا بويسونس اوتيل كتكون بويسونس الكتريك دونك او في الاي سي بون دونك هذا هو الريكاب اللي نعقلوا عليه في البيلون دو بويسونس نتاع الدينامو الملحوظه اللي هضرت عليها غادي نعاود لها وهي ان ليكسيتاسيون راه ليكسيتاسيون هاد اللي تابسوربات يعني في التوتال راه هي نفسها لي بيرت جول في الانديكتور بمعنى دونك هي راه دخلت قلنا من باب تاع لابسوربي وخرجت من الباب تاع لي بيرت جول دونك بالنسبه للدياغرام ديال كولمو راه ما عندهاش التاثير فين كاين او نيفو ديال الروندومون لاحظوا معايا مو شنو كيساوي لا بويسونس اوتيل اللي هي يو في اي ديفيزي على لا بويسونس ابسوربي اللي فيها الميكانيك يعني في الاندوي زائد الالكتريك اللي كتكون دائما في ليكسيتاسيون دونك كتكون دونك عندي هنايا كوبل موتور فوا اوميغا نزيدو عليها لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون لا بويسونس ديال ليكسيتاسيون دائما كتكون بويسونس الكتريك سي بون دونك هذا بالنسبه للروندومون دونك التاثير نتاع لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون كيكون باين غير على الروندومون بالنسبه للدياغرام ديال كولمو ما عندوش تاثير دونك هنايا الا جينا نرجعوا بالنسبه نشوفوا العلاقه اللي كتربط لو كوبل دو بيرت مع تي لو كوبل موتور و لو كوبل الكترومagnétique لاحظوا معايا ان لا بويسونس ابسوربي شنو كتساوي لا بويسونس ابسوربي كتساوي لي بيرت كوليكتيف زائد البي ام دونك حنايا غادي نشوفوا لي كولمون غير على لاندوي دونك ما غاديش ندخلوا فيها ليكسيتاسيون حيت قلنا في الدياغرام ديال كولمون ليكسيتاسيون ما عندها حتى شي تاثير التاثير ديال ليكسيتاسيون فين كيكون غير على الروندومون دونك هنايا الا خديت لا بويسونس ابسوربي غير في لاندوي دونك غادي تكون لو كوبل موتور فوا اوميغا هادي كوبل موتور فوا اوميغا دونك هادي قلنا ما ناخذوهاش في الاعتبار دونك بي سي اللي هو لو كوبل دو بيرت فوا اوميغا زائد بي ام اللي هي لو كوبل الكترومagnétique فوا اوميغا وبالتالي الى سامبليفينا هاد اوميغا دونك عندي اوميغا هنا وهنا دونك ممكن اننا نختزلو باوميغا دونك ترجع لي لا رولاسيون لو كوبل موتور اللي كان اونطرينيو به الروتور نتاع الجينيراتريس كيساوي لو كوبل دو بير زائد لو كوبل الكترومagnétique وبيان سور هاد لو كوبل الكترومagnétique قلنا هو سي ان كوبل اللي هو ريزيستون كديفلوبي لا ماشين باش تريزيستي داك لو كوبل موتور سي بون واحد الملحوظه وهو الا كان عندي جينيراتريس او دينامو ا ايمون بيرمانون سيتادير
au niveau de l'excitation ما عنديش électroaimant عندي un aimant permanent اللي كيعطيني واحد الفلو كونستون دونك داك الفلو كيكون ناتورال يعني ما كانش عندي واحد لابسوربسيون ديال اون بويسونس الكتريك او نيفو ديال الستاتور دونك في هذه الحاله لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون غادي تكون ايغال ا زيرو دونك لا بويسونس تاع ليكسيتاسيون غادي تكون ايغال ا زيرو ما غاديش ندخلوها اصلا هنا ما عندهاش تاثير ولكن في الرونديمون ما غاديش ندخلوها حيت ليمون بيرمانون كيعطيني الفلو غراتويت دونك ما عنديش واحد لا بويسونس الكتريك اللي غادي تابسوربا او نيفو ديال لانديكتور فوالا دونك هذا كان باختصار يعني الريكاب نتاع دياغرام دو بويسونس بالنسبه للدينامو فوالا دونك الفيديو الجاي ان شاء الله نبداو في لي مود ديكسيتاسيون دي ماشين ا كورون كونتينيو و بيان سور اون فونكسيون ديال ليتود دو شاك مود غادي نادابتيو هاد لي دياغرام اللي شفنا دونك اون فيت هاد لي دياغرام راهم خاصين حيت هنا ما قلناهاش هنايا هذا الموديل هذا الموديل ديال اون ماشين ا اكسيتاسيون سيباري ولا كيتسمى اكسيتاسيون انديبوندونت دونك فاش غادي تكون ديال اكسيتاسيون شانت او اكسيتاسيون سيري اللي غادي نشوفوهم من بعد دونك غادي نشوفوا هاد لي ريلاسيون شنو غادي يرجعوا عندي بصح الاصل هو هذا دونك اللي نعقلوا عليه هو ليكسيتاسيون سيباري و اون فونكسيون ديال المود ديكسيتاسيون كان ادابتيو دوك لي ريلاسيون ديالنا على حساب داكشي اللي كنعرفوه في لو مود ديكسيتاسيون سيباري فوالا والسلام عليكم ورحمه الله.